نحييكم عبر شاشة تلفزيون لبنان ونحكم معكم بحلقة جديدة من حلقات مأكول الهنا. اليوم صنفنا هو كمان عن الصوم. بعدنا أول أسبوع قلنا بدنا هالأسبوع كامل رح نعمل أكلات كلها بالصوم، ولكن قبل ما نبلش قول شو عنا. أهلا وسهلا فيكي هدى. أهلا وسهلا كيف منيحة؟ قاطع يعني نحن هلا نعمل اشياء قاطع، 4 أصناف قاطعة، وكلهم الأربع أصناف هن من القلقاس. القلقاس يحسويه بالعدس، وبعد في بعد كمان مشهورة بالحمص. بكرة عندي كمان أصناف بالحمص يلي حنساوي فيه حمص بطحين اللي يتعلموا مزبوط، حمص البيروتي، حمص البليلة، حمص المسبح، وكمان القلقاس بالحمص. يعني كمان بكرة عنا 5 أنواع من المأكولات اللي هي بالحمص. للقلقاس اليوم عاملين 4 أصناف. أول صنف القلقاس بالعدس، هلا بنشوف كيف. تاني صنف القلقاس مطفى بالحامض، كمان بنشوف كيف. ثالث صنف القلقاس مشوي مع دبس الرمان، كمان صنف طيب وبنسويه كمان على اصوله. شو بعد عنا؟ القلقاس بروفنسال. وعنا القلقاس بروفنسال يلي هو القلقاس مع الكزبره والثوم يلي بيتساووا كمان على النار، وبنشوف كيف بنسويه. اذا بدي ساوي القلقاس مشوي بده يكون شرحات، اذا بده يكون القلقاس مقلي بده يكون شرحات. القلقاس بالعدس بيمشي شرحات وبيمشي مربعات. اذا بدي ساويه بالطنجره وخليه بالطنجره بده يكون مربعات. واذا كان بدي ساويه طبقات بقلب الفرن ضمنجات او صينيه بدي ساويه شرحات. اما البروفنسال لازم يكون مربعات على اصغر شوي من المربعات هيديكي ليتساوى ويتحضر معي بروفنسال. اكيد بدي القاس وحده منهم قشرتها، بدي حامض، بدي عدس، بدي بصل ناعم، سماق، كزبره خضراء للاثنين يلي هي بالعدس واللي هي بروفنسال، ثوم للثلاث يلي هي بروفنسال واللي هي بالعدس ويلي هي مطفى بالسماق. كمان عندي دبس الرمان، عندي بهار اسود حلو، ملح، زيت زيتون وزيت نباتي، وعندي نعناع يابس وسماق، وكمان عندي رذاذ من الزيت يلي بدي سويه استعمله من شان الشوي. اول شي بدنا نعذبك. جيبي الوعي الكبير، غسلي هالعدس ومنحط على النار منجيب ورقة نايلون لأقشر فيها القلقاس. شوفوا كيف بدي أقشر القلقاس. وبحط كمان طنجرة كبيرة للسلق فيها ماي لنسلق فيها هالقلقاس في منه العنق اللون الزهري والعنق اللون الابيض، حسب التربة تطلع معنا القلقاس وحسب نوع القلقاس اللي بكون زراعة. هلا يلي هي لون زهري شوي صغيرة بتستوي اسرع من اللون الابيض لانه التربة تبعها بتكون كمان خفيفة. منسويه بهالشكل القلقاس. هلا يعلمكم طريقة تانية يلي ما بيقدر يساوي هيك لانه هي شوي قاسي اقسى من البطاطا قشرتها. يلي ما بيساوي هيك في ساوي طريقة تانية بيكون بعده مبتدئ بعملية تحضير
القلقاس، ومنشان ما يجرح ايده في يسويها بغير طريقه هلا بعلمكم عليها. اوكي شوفوا بدنا نسلقهم هون. لا. المي. حطيتي مي، دوري النار. اوكي. يلا حطي شويه زيت زيتون بالطنجره، نبلش بالقلقاس بالعدس هون عشان ما نضيع الناس. نعم، دوري النار والقلقاس بالعدس. هذا الراس الصغير. الفرق بين الراس الصغير والراس الكبير هو من البطاطا، مثل البطاطا في احجام كبيره وفي احجام صغيره. هلا شاف القلقاس من اي فصيله؟ من فصيله البطاطا؟ فصيله البطاطا نعم. اوكي. وغذاء؟ غذاء قريب للبطاطا بس لا في غير غذاء كمان. مثل شو؟ وهو ما بيطلع كمان الا بالشتاء. كمان في غني بالفيتامين سي وبي الطازه، يعني كيف الطازه؟ يلي هو هلا، اما فينا نخليه بالسوق لمده 3 اشهر هالقلقاس، وناس تيجي تشتريه لتطبخه بتخف فيه الفيتامين اللي بيكون موجود فيه. يعني بس قول طازه يعني بده يكون من شال جديد من الارض. بصل. هيدي الطريقه يلي هي للتقشير. رح فرجيكم الطريقه العاديه الهوينه. لتقشعوا. انا بدي الحامض. الحامض سوري. شوفوا كيف بيجي بقطع هيك. هاي البدائية عم نحكي، وبقطع من هون شوي هيك. بيجي لقشرها مثل البطاطا بلاقيها صعبة، بعمل هيك وبقشر هيك للي بعدهم مبتدئين بتقشير القلقاس وما بيعرفوا، وهالطريقة سهلة عليهم بيتحكموا فيها وما بيأثر على أصابيهم من شان ما تنجرح أو تفلت. يكونوا عم بيشدوا ويفلت السكين من قشرة القلقاس وتجي على إصبعهم وينجرح. بس في حال برجع بقول، لنفترض حدا انجرح إصبعه، ما بدك كتير خوف ولا هلع، بتجيبوا أي ورقة خس على مسؤوليتي، أي ورقة خس أو سبانخ أو هندبة أو ركع، شي لونه خضار ويكون طازة، بتحطوه على الجرح وبتكبسوا عليها بالورقة، ورقة الخس أو الهندبة أو الركع أو ما شابه ذلك، وبتشدوا دقيقتين ينقطع الدم، وبعدين بتغسلوا عادي. لا تحطوا بن ولا تحطوا هالشغلات كلها. من أبسط الأمور. ليه؟ لأنه هاي الخضرة هي غنية بالفيتامين سي وبي، والسي وبي هو بيلتئم الجرح بيسكر عليه، مثل كأنه دواء على قد الجرح ليسكر عليه. هلا ان شاء الله ما حدا يجرح اصبعه، بس عم نقول في حال انسان ما بيستغني جرح صغير بيعملوا هالطريقه. برجع ساوي هيك، برجع هون بقلبها بالعكس من الميل يلي ما قدرت انا. هلا هالقلقاس بدي غسله قبل ما اقطعه. كمان هذا الشيء كتير مهم، انه نغسل القلقاس قبل ما نقطعه. هون نزل شوي من التراب تبع القلقاس عليها، مضطر انه لازم شطفها، ما بدها صابون، بس لازم شطفها شوي صغيره للخشبه اللي عم قطع عليها قبل ما اقطع عليها اما قلقاس لانه بعدين يمكن ما غسله، او قطع عليها غير شيء. هلا بعد في روسات شيف للقلقاس، بس نحن اليوم ما رح نعملها البطحينه، ما هيك؟ مع الحمص. نعم بكره. اوكي. نجيب شويه ثوم. حمص ولا ايه؟ نعم بكره رح نعمل حمص ولا ايه؟ ايه. نعم بكره حمص دليله، حمص بطحينه وحمص بالقلقاس
كمان صنف طيب. هاد الثوم نفرمه شوي خشن. هلا في ناس هون بيجوا بيلبسوا كفوف، غلط، انا ما بحس انه بدك كفوف. في محلات مش لازم نلبس كفوف الا محل ما لازم ينلبس كفوف. هاد الثوم عم ينفرم ناعم. يلا رح اجي لعندك نضيف الثوم قبل والكزبره. ناخذ اتصال. الو، نعتذر انقطع اول خط، بناخذ اتصال تاني. الو. الو بونجور. بونجور. بونجوريني، اهلا وسهلا فيكي. كيفك شيخ انطوان؟ ماشي الحال، مين معي؟ معك مدام مقبل. اهلا وسهلا فيكي، كيفك مدام مقبل؟ الحمد لله الله يسلمك. منيحة؟ الحمد لله. خبريني كيف الاكل عندك؟ كثير منيح. صحة وهنا. ايه صحة الحمد وهنا. لله. يا ريت بياكلوا كل شيء بس. لا عوديهم عوديهم. قد ما عودهم. لا بس تعمليها الاكل طيبة بصيروا يحبوها. هلا عم نضيف الثوم. يا مدام مقبل، عم يعجبوك اليوم هالاصناف؟ ايه كثير منيح. انا نعم. ايه كثير منيح وانا هيك بطبقهم اللي عم تعملهم هلا. ايه برافو برافو. اكيد اذا عم تطبقيهم نفس الطريقة يعني الست كثير شاطرة. بس نعم. شيف هيديك. نعم. ميرسي. هيديك الجمعة عملت مدفونة الملفوف. نعم. بدي أعرف أنا كيف طبقتها بالتدرج، يعني فتحت التي في كنت صرت مشهد، كنت عم بحط الملفوف. نعم. بلشنا بصل ناعم. نعم. ضفنا معها كرات. نعم. ضفنا مع الكرات شوية رب البندورة، لحمة بالأول، عفوا، قوينا النار. بتزبط بلا لحمة بالزيت نفس الشيء. اللحمة قبل الرز. لحمة قبل الرز. بصل كرات لا لحمة. لا بدي أعملها بلحمة. بدك إياها باللحمة مدام مقبل؟ نعم. بدك إياها باللحمة. نعم. بصل كرات، بعدين بنحط اللحمة وبنقوي النار، بعدين بتضيف عليها رب البندورة. نعم. بندورة مقطعة. نعم. بترجعي بتضيفي الرز. نعم. بعدين الماء. ايه. بعدين بتضيفي الملفوف. نعم. ملح بهار اسود حلو. اذا بدك شي حار بتحطي شو قرن حار واحد. نعم. وتتركيها على نار خفيفة اوكي. 22 دقيقة. عم نحط نص الكزبرة. يلا. بعدين تقلبيها قلبة وحدة، بتتركيها 10 دقايق مع بعضهم. نعم. وبتسكبيها. نعم. هيدي هي. بدي اسألك كبيتين رز حبي انكل بنز قد ايه بدهم ملفوف؟ فيك تحطي كيلو ملفوف لإلهم. اوكي. كيلو ملفوف يمشي معه. تكرم عينك. ميرسي ميرسي بوكو. اهلا وسهلا فيكي. نضيف العدس. كمان بناخذ اتصال. الو. الو شيف انطوان. اهلا خي بطرس. الله يعطيك العافيه. الله يعافيك، كيفك؟ والجاي مبارك علينا وعليك. تسلم تسلم خي بطرس. كيف احوالك؟ ماشي الحال مستوره. شو بتحب القلقاس انت او ما بتحبه يا بطرس؟ معلوم اليوم كنا عاملينه. ايه طيب القلقاس. اوه تمام. اي وحده منهم كنت عاملهم؟ مع العدس. مع العدس طيبه. ايه نعم. يلا بكره رح نعمل لك كمان مع الحمص وطحينه. اوكي كمان طيبه تعملها مرتي، ما مزبوط. كمان طيبه ايه.
شيف أنطوان نعم. البروكولي سوفلي. القرنبيط الأزرق الأخضر. نعم. بروكلي. هيدي شو كيف بتنعمل هيدي مثلا بالصيف؟ فيك تعملها مثل ما بدك، مثل ما بنستعمل القرنبيط بس بنعدها الآلي. فيك تستعملها مسلوقة سوتيه وبتقدمها مع اللحمة أو الدجاج أو السمك. نعم. فيك تعملها جراتان بالفرن، فيك أي شيء بيكون مع الخضرة فيك تستعملها معهم، وكتير مغذية وكتير مفيدة. بعدين سؤال تاني من بعد أمرك. نعم. البطاطا الحلوة. نعم. شو لها أفادة؟ أحسن مسلوقة ولا مشوية؟ مسلوقة ومشوية بتفيد، اثنيناتهم ملاح. حطي مي. اثنيناتهم ملاح، والبطاطا المشوية فيها عنصر كتير مهم هو ضد الأكسدة، مثل التوت، البر، العلاق، هالاشياء مثل الكرز، كل شيء ضد الأكسدة هو كتير مليح. ميرسي كتير شيف أنطوان. بخاطرك، تكرم عينك. أهلا وسهلا فيك. كمان بناخذ اتصال. ألو. ألو. الو. ألو بونجور. الو شيخ انطوان. نعم. يعطيك العافيه. الله يعافيكي. اهلا وسهلا فيكي. مين معي؟ كيفك شيخ انطوان؟ منيح. انت كيفك؟ نورت الشاشه شيخ انطوان. الله يجير هالديات الحلوين ويخلي لنا اياهم ويديم لنا اياهم ويديم لنا التلفزيون التلفزيون لبنان. هاي راح التلفزيون لبنان. تسلمي. هاي من معزتك. حبيب قلبي انت يا روحي. تسلمي. انا قلت لك هيديك المره عن الهريسي بدك تعطيني في شو بدي احط لها. شو هي الفريكي؟ الهريسي. يعني قد ايه بدي احط لها سميد خشن وسميد ناعم. ايه تكرم عينك. يلا تواخذينا، بعتذر منك. وسلم لي على هدى كتير كتير وقول لها انت كتير معظومه. تسلمي تسلمي. عم تسمعك هدى. عم تسمعني؟ ايه لا تخليش ينسى ست هدى. ميرسي. كلك ذوق. دايري باله للشيخ انطوان. يلا علي حشرح لك اياها بخاطرك. تكرم عينك. انا كاتبتها شاف. ايه هريس الحلوم. يلا. هذا المي شو؟ لنبلش بالاول كمان بالبروفنسال. يلا يا احنا اعطيكي. حطي زيت زيتون هون، ونحط فوق منهم ثوم ناعم، كمان بناخذ اتصال. الو. الو بونجور. بونجورين. اهلا وسهلا فيكي. مين معي؟ يعطيكم الف عافيه. اندري. اهلا وسهلا فيكي ست اندري. كيفك؟ الحمد لله. انتم كيفكم؟ مليح مليح. كتر خير الله. ان شاء الله تضلوا منيح. تسلمي. انا كنت سالتك انا عن المقاني اذا بدي اعمله بالبيت، قلت لي معك بده يطلع اطيب من السوق. مزبوط. اكيد. بس في سؤال ثاني، انا ورق الفجل بعمله مثل الهندبه، بيضر فيه ورق الفجل بس يكون طري كثير، هالايام كثير طري. مزبوط. بيسوى يعني ولا بيضر؟ لا بالعكس، كثير مفيد ورق الفجل. كثير منيح. كثير مفيد، وفيك تستعمليه تخلطيه كمان مع بعض الخضار يلي بدك تعمليها فطاير. كثير كثير منيح. كمان. ايه. والقلقاس شيف انطوان عم بيقولوا لي ما بيسوى يتغسل، هلا حضرتك عم تقول بدنا نغسله. بدي غسله من برا بس، شفتيه؟ اوكي. لانه بيكون في قطري بيحفرجيكي. ما نحن عم نقشره، ايدنا بتضل انه نحن عم نقشر شوية تراب، لازم نغسله من برا بس. نعم. والله يخليك، بس بدي رشات المقاني اعمل معروف. تكرم عينك. يلا مش ناسيكي. مع ست هدى. مأيدتها هدى. تكرم عينك. يلا باي. بخاطرك. باي. ناخد كمان اتصال. الو. الو بونجور. الله يعطيك العافية يا شيف. الله يعافيكي. شيف بس بدي اسألك اذا بدي فلفل الرز المصري. نعم. بدي انقعه ولا بدون نقع؟ بدك تنقعي، فيك تنقعيه نص ساعة. مي عادية؟ نعم. مي عادية؟ مي عادية النقع، بس وقت بدك تفلفليه بدها النار مغلية تحطي عليه. قديش طب لكل كباية رز قديش حط لها مي؟ كبايتين. كبايتين. بس عم نحكي بالمصري. نعم المصري. نعم. انا مش عم بنقعه، عم حط لكل كباية كبايتين، بس لما يخلص الرز بعد 22 دقيقة بيطلعوا الحبات ملزقين ببعضهم.
عشان هيك عم بسألك. مش عم تحطي له مي مغليه؟ ايه لا مش مغلية. طيب ها شو ذنبي يا ام احمد انا؟ ايه هاي الفرق يعني؟ ما اكيد، ما انا بقول لكم ركزوا على المي المغليه، ركزوا. طيب عم تحركوا كمان. عم تحركيه شيء بس خلص بحركوا مرة. قديش يعني بس؟ قديش بس خلص؟ قديش الوقت؟ في 22 دقيقة 23 هيك. هاي مزبوطة. ايه بس عطول ايه نعم. قولوا الشيف انطوان هيك قال مي مغلية او مرقة لحم او مرقة دجاج. ايه نعم. تكون مغلية وينضاف للرز ببطل يخبص معنا. طيب انا ممنونتك يا شيف. بخاطرك. ميرسي. تكرمي. شوف مع الثوم هون شو بدنا نحط. شيليه عن النار. يلا شوية كزبرة. كمان بناخذ اتصال. الو. الو بونجور. بونجورين. كيفك مدام؟ كيفك مسيو شيف انطوان؟ منيح. منيح؟ ايه كابتن خير الله. مين معي؟ معك رفقة. اهلا وسهلا فيك يا رفقة. فينا هين قطعها بالنص كمان. بدي منك تعمل معرفة تعطيني النمورة القاطعة. النمورة القاطعة. يلا تكرم عليك، صار عندنا الهريسة ونمورة قاطعة. هديك اليوم طلبت منك المعكرونة الحلو ما اعطيتني اياها. ما اعطيتك اياها؟ بنعطيك اياها ما بيأثر. تكرمي يلا هلا بعطيك اياها. اوكي ميرسي يا شيف انطوان. تكرمي اهلا وسهلا فيكي. شو بدل المعكرون الحلو؟ ايه معكرون. يلا اوكي رح اعطيني هريسة الحلو. زيدي لي شوي المي بس عندك المي المغلية. لا لهون. لهي القلقاس قلنا اول شي بنغسله بالاول. هلا البروفنسال بدي اياهم بهالحجم. عم بجيب كانوا بنزلهم بالمصفاية هلا. حضري لي مصفاية صغيرة. ناخذ كمان اتصال. الو. يعطيك العافية شيف. الله يعافيكي اهلا وسهلا فيكي. لك وللست هدى. تسلمي. مين معي؟ معك مدام اشقر. اهلا وسهلا فيكي مدام اشقر. بليز شيف بدنا وصفة عجينة البيتزا بالاعشاب. عجينة البيتزا بالاعشاب وقاطعة بدك اياها؟ ما بيأثر. حيالله. طيب. ميرسي. بخاطرك. بالنسبة للبروفنسال منقطع القلقاس بهالحجم. بدي اعملهم بلانشير 3 دقايق وبرجع بضيفهم على الوعي تبع بروفنسال. يلا شو فينا شو ما نشرح بالاول. اعطينا اوكي هريسة الحلو. هريسة الحلو 3/4 الكيلو سميد. ربع كيلو طحين فرخة. بنحط معهم 3 بيضات. سمنة 3 ملاعق ونص كبار ملعقة الأكل. وبنرجع خميرة البيرة ملعقة صغيرة ونص. البيكنج باودر ملعقة صغيرة. وكربونات ملعقة صغيرة. هلا إذا ما استعملت كربونات بيكنج باودر بحط ساعتها ملعقة ونص أو العكس صحيح. نزلهم وبنتركهم يغلوا. هون رح احط ملح وبهار اسود حلو ملي معروف. هلا رح جيب بالاول
كمان لنقطع هيدي. هالتقطيع بيتم 3/4 سنتي تقريبا. هو احسن شيء تقطيع للقلقاس. يمكننا بدنا نقليه او نشويه، هو الطريقة الصحيحة. بس لو بدنا نقليه او نشويه يفضل انه نعمله نسلقه شوي على النار قبل. هاي دبغة بنشيلها شوي صغيرة. وانتبهوا بزحت، يعني تأكدوا من كمشة السكين والتنزيل عليه لأنه بزحت، لأنه في مادة دبقة. ايش زيدي شوية ماء. شيلي بعد خلص. هلا هودي هون غلوا، عملتهم بلانشير، بشيلهم ضيفهم على الثوم والكزبرة. وهلا هون القطع بنزلها لاسلقها. هون ما بنغسل بقى، انتبهوا. شفنا وين ما بنغسل؟ هتضرب الكاميرا علي. هون نضيفي صارت، اما من برا بس قشرتها مع التراب اجباري بدي غسل، والا بيكون طالع عليها تراب. بس من جوا ما بغسل. بس ما عرفنا ليش ما بنغسل. منشان متدبق بميلة. اوكي. يعني هاي المادة الحلوة اللي فيها بتميلت. فينا نخليها نص ترانش، وفي خليها ترانش كامل. هاي ترانش كامل، بس في محلات بدي استعملهم بالنص انا، ساعتها بقصوا هيك. هلا شايف البروفنسال قد ايه ناخذ كمان اتصال. نعم هون قد ايه تقعد هلا؟ بدها تغطيها ملح بهار حطيتي، وبدها شو شوية مي. ثلث ساعة. الله يعافيكي. اهلا وسهلا فيكي. مين معي؟ معك ميرا. اهلا وسهلا فيكي ميرا، كيفك؟ بس في اسالك شيف كيف بيعملوا الكريب؟ الكريب تكرم عينك. تكرمي يا ميرا. برجع كمان بناخذ اتصال. هيدي لي لميرا الكريب. الو الو بونجور. اذا بتريد الفريكي. نعم الفريكي. فريكي. ومين معي؟ معك زميل من السوق. سمير؟ زميلك من السوق. زميلي. ايدي زميلي. يا اهلا وسهلا فيك بزميلي. تكرم. طيب ما زالك زميلي، كيف ما بتعرف على الفريكي؟ او بتحب تشوفها عن طريقتي؟ بده طريقتك شيف، كل واحد عنده طريقه. كل واحد عنده طريقه. طيب البروفنسال بدها مي شيف شوي صغيره بس بعد ندفي. مش هلا. ايه غطي لي اياها. او انا بعطيك الغطا. يلا خلصت. هودي اللي بياخذوا وقت خلصوا. وهيدي اخر تقطيعه. هلا بدي اعمل شوي بالفرن. بنجيب صينية ناخذ اتصال. الو بونجور شيف انطوان. بونجوريني. اهلا وسهلا فيك. معك جورج كميد. بدي اعذبك شيف انطوان، جبت بلوك شوكولا هيدا المر من السوبر ماركت. نعم. بدي اجرب دوبه، ما عم بدوب، يا عم ببرغل يا عم يطلع بولات يا ما عم يزبط. كيف عملته انت؟ كيف عملته؟ اول شيء قديش وزنه؟ شيء نص كيلو. اوكي. كيف عملته؟ فرمته؟ قطعته وحطيته، عملته بين ماري. نعم. بس ما حطيت معه شيء. هو ما بده شيء. جبل معك؟ ايه نعم. بدك تغير النوع لغير مرة. بس قصة نوع. قصة نوع. نعم. بنحط شوية رذاذ زيت للشوي بهالطريقة. بس قضية نوع. نعم. معمول مش من الصنف الجيد.
بيعذب ساعتها. هلا نينا تستعمل معه البخار كان كتير قوي. منشيل قطع من القلقاس تصحيط سيد. لا ايه ما بيأثر. بدي اسألك سؤال. النار البخار قوية؟ بدي شاف. الو ايه كنت عم تعطيني الفريكي نقطع الخط يا شيخ عمل معروف. عم بعطيك السميدي؟ الفريكي بعد شوي. فريكي ما كنتش بلشت فيها انا. اذا بتريد. انا كنت عم بحكي يمكن مع الشخص اللي معه الشوكولا. اذا بتريد. تكرم عينك. بس يا اسألك سؤال. قل لي. انت عم تقول لي زميلي ما بتعرف مش بارقة عليك الفريكي؟ يا خيي بدها تعرفها مرتي بدها تعرفها منك. خلص مرتك ما بترضى مع الشيف انطوان. بعرف انا. اذا هيك تحيات لمرتك ولكل الستات اللي مثل مرتك. خلي لي تلاقي عم تحضرك دائما ومعجبه باكلك. تسلم بخاطرك. اهلا وسهلا فيك حبيبي. خلي لي تسلم. بنرش عليهم ملح. هون القاس مشوي غليتهم دقيقتين على النار. بشيلهم برش رزاز على كعب الصينيه من الزيت النباتي وبشويهم بالفرن. هلا بدنا نحط هون القاس. بشيل قسم منهم للقلقاس يلي غلوا على النار. كمان ما ببردهم. انتبهوا مستعمل انا قلقاس زهري وقلقاس ابيض. هون عم بيبينوا بقلب الوعي. ايه مبين الزهري ومبين الابيض. ايه بس لا يعرفوا هن. منجيب جات. حطيتي ملح وبهار؟ ايه ها كل شيء هون. ايه ملح وبهار صار فيهم. منجيب جات او صينيه بسكب بكعب الجات شوي من العدس يلي مع البصل والثوم والكزبرة. ضيف علي قطع من القلقاس يلي معمول بلانشير. شفنا فينا نقصه ونحطهم هاي ما بيأثر. هلا برجع بحط طبقة تاني. برجع بحط طبقة تالتة وفي حط معهم يلي بحب رشة من النعناع اليابس. فينا يلي بحب اللي ما بده بلاعة. برجع كمان القاس. نشيل هول شاف. شيلي بعد حبتين يلا. برجع بقول فينا نحطها مقصوصة بالعرض وفينا تكون كاملة. بس العرض يلي هو لإلها الأساسي 3/4 السنتي. ناخد اتصال. الو الو بونجور. بونجور شيف انطوان. بونجورين يا اهلا وسهلا فيكي. كيفك؟
كيفك يا تريز مش تريز؟ لا انا مدام ليلى. ست ليلى من العكار. مظبوط. كيفك يا ست ليلى؟ والله بدك حفظني ما بتنساني. نعم؟ بدك حفظني ما بتنساني. اكيد اكيد كل مشاهدي تلفزيون لبنان ما بنساهم انا. تسلمي خلينا اياك. تسلمي. انا بدي عيدك بالصيام المبارك. ميرسي. بنعاد عليك بالصحة وبالعافية إلك ولتلفزيون لبنان. تسلمي. لكل الطائفة المورانية. تسلمي تسلمي. خلينا إياك يا رب بهالهمة. تسلمي خلينا إياكي. أنت حقيقة خي وبي لكل المشاهدين. تسلمي والله هذا عرفته أنا وقت كنت مشترك بريو المشاهير. عرفت قديش الناس بتحبني فعلا. ايه والله بنحبك والله. تلفن على بيروت وقلنا لاخواتي وهيدا خي كنت تنتخبوني سيف عظام. تسلمي تسلمي من معزتك هاي. حبيبي خلينا اياكي. ميرسي طول عمرك يا رب. يلا باي. باي ست ليلى باي. هون عم نكمل العدس بالقلقاس. اعطيني فوتك. اول شيء حاولي ننزلهم عندك بعد ما خلصنا البلانشير. ايه هون هاي على الفرن. على الفرن. يلا دور فتحي لي هون لندور ونحطه. هلا بدها بالفرن هي تقريبا حوالي نص ساعة تطلع معنا القاس بالعدس. نفوتها. هلا رح نتوقف مع محطة إعلانية ومنتابع حلقتنا المباشرة أنا والست هدى عبر شاشة التلفزيون. منتابع حلقتنا المباشرة. هون هلا بدنا ندوب الست هدى شوي دبس الرمان بشوي صغيرة مي. أنا عم دق توم ناعم. وبناخذ اتصال. الو الو الو. قطع الخط. يلا حطي شوية مي فوقهم ورجعيهم. لا لنعلم الناس على طول الوعي والكميات الصغيرة بضل فيها اشياء مثل العسل مثل الدبس الرمان. بنرجع عليهم شوية مي وبنرجع بنرجعهم لأنه هن نضاف وملاح. كمان رح ضيف لهم نتفة صغيرة توم. هون بضيف كمان شوية توم شوية عصير حامض. فإذا هون دبس الرمان شاف مع توم ومي. مزبوط. بنضيف زيت زيتون. هات لحطوا شوية زيت زيتون بدهم هوليك. هون وهو شوية زيت زيتون. ما في شيء. هلا بنبلش نقلي. بنلت قطع القلقاس المعمولة بلونشير يلي بدنا اياها قلي. وبننزلها بالزيت الحامي. وبناخذ اتصال. الو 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 بونجور. الو بونجورين كيفك شيف؟ منيح يا اهلا وسهلا. مين معي؟ معك عمر هواري. اهلا وسهلا فيك خي عمر كيفك؟ الحمد لله. صوم مبارك. نعم صوم مبارك. ميرسي علينا وعليك على الجميع ان شاء الله. ايه بس على كل الناس اللي عندهم التقويم الغربي. كيف نعم بس بدي اسالك كيف ما عم بسمعك. بدي بس عزبك شوي توطي شوي التي في عندك وتعلي صوتك شوي لاسمعك. ايه حبيبي بس بدي اسالك كيف بيعملوا التيراميسو؟ تيراميسو. تكرم عينك تكرم.
هلا بس نشيلها نحن القطعة. لو كانت بالبخار، لو كنا شلناها وحطيناها بالجات او بالنسفاية تعتبر بعدها كأنها عم تنضج. ليه؟ لأنه البخار بعده موجود فيها. هاي بنقليها وهو بنحطها بالنسفاية. يلا هل عندك بنضيف لها عصير حامض. هلا هل قالنا الحار، يلي بيحب الحار انتبهوا في ضيفوا على البروفنسال هون، نحركوا معهم، بنضيف لهم عصير حامض وبنسكبهم. يلا غلوه وحده وخلص. سكبي لي اياهم اعملي معروف. خدها. رح نشوف مقادير القلقاس عبر شاشه تلفزيون لبنان. القلقاس عم بقلي الفوج الثاني. اول فوج شلناه حطيناه بالمصفاية. واللي ما بده طحين كمان في يقلي بلا طحين. رح فرجيكم كيف، بس على الطحين بيطلع لونه اشقر اكثر. فينا نقلي القلقاس بلا طحين. وكانوا بالزمان امياتنا ما يعرفوا كتير للسلق، كانوا دغري يقلوه، يعني يقطعوا ويقلوه. يلا هلا بنشوف المشوي وين صار. هاي الطحين ما عادش بدي اياه. ما بيأثر. خلص رح نشيلهم. رح شيل المشوي اسكبه دغري من الفرن. منجيب جات، منشيل القلقاس المشوي. شفنا ليش بنرشه نتفة زيت؟ منشان ما يلزق. حط معه المشوي دبس الرمان، ونتفة صغيرة نعناع يابس على الوجه، ومنخلي الصوص تروح معه. اما المقلي بسكبهم كمان بجات. حط معهم هاو من كم من قليون. زيت وثوم وحامض. وبحط معهم رشة من السماق. هلا كمان بقية الصوص خليها تروح معهم. شايف خلونا نشيلهم اللي بيهم. يلا خلص انا عملت جاطت لهم، هودي زيادة.
هلا بنشوف العدس بالفرن. بنجيب اعطيني شي ليك شوي واحد منهم. القس بالعدس كمان انتهى. ميرسي هوري خلص مثل ما هن. ميرسي هوري على معاونتك على اطباق القلقاس. كان عندنا القلقاس بروفنسال فينا بلا حر ومع حر، عندنا قلقاس مشوي مع دبس الرمان والنعناع اليابس، عندنا قلقاس مقلي مع السماق وزيت الزيتون وثوم وحامض، وعندنا قلقاس بالعدس. ميرسي هدى. ميرسي شيف. بس بكره كل اللي طلبون كتبناهم نشرح لهم اياهم خميس وجمعه. بنحيي كل مشاهدي تلفزيون لبنان ونشوفكم بحلقات جديده.